السلام عليكم، معكم شعيب الرحموني من بودكاست ال mariage. حنا اليوم جينا لمراكش، on est des invités عند سي زمراني traiteur، on est des invités في le grand palace ديال الوايت جولدن بالاس. نهار كبير هذا اللي جينا عندكم السي الغالي. مرحبا سي شعيب. الله يكبر بك. شوف، تبارك الله عليكم، عندكم une réputation اللي magnifique، تبارك الله، plus de 30 ans d'expertise في le traitement ولا في ال domaine ديال ال traiteur. عارف عندكم une histoire، donc ما ندخلوش بزاف في l'histoire، mais انا اللي ضرني في راسي، à part ça، à part تبارك الله على الناس كاملين اللي كتخدموا في المغرب كامل، parce que اللي كتقول له شكون يخدم لك العرس كيقول لك زمراني tout ça. انا بغيت نعرف هي ملي كنكون غادي كيبان ليا boulangerie كاتب traiteur، كيبان ليا جزار كاتب traiteur، كيبان ليا مول الحانوت كاتب، كيفاش؟ شنو هي traiteur؟ شنو هي الواحد اللي كيدير traiteur؟ شنو la définition ديال traiteur؟ خويا شعيب، مرحبا بك بعدا اليوم عندنا، c'est un grand plaisir. La première rencontre كانت في باريس، la deuxième عندنا، وان شاء الله نتمنوا يكون un partenariat sur le long terme. ان شاء الله. مرحبا بكم، الله يسهل عليكم حتى نتوما في le projet ديالكم. Alors بديتي بواحد la question اللي هي primordiale و très importante. شحال من واحد، ماشي نتايا، كيجي كيقول لك، كيدوز حدا محلبه كيلقى effectivement كتبه traiteur، boulangerie كتبه traiteur. Donc pour expliquer un peu اشنا هي la définition ديال un traiteur ولا المهم كاينه une différence ما بين traiteur و traiteur organisateur de réception. Le traiteur, c'est une personne qui prépare des plats qui sont prêts à être consommés, فهمتي؟ Mais il ne fait pas la livraison. انت كتمشي عنده، مثلا مشيتي عند boucherie تقدر تلقى عنده طيحان واجد، تقدر تلقى عنده شي حاجه vraiment destinée la consommation directement، فهمتيني؟ ولا الا هضرنا في par exemple boucherie، la boucherie charcutier، تلقى عنده charcuterie، تلقى عنده des plats qui sont vraiment تقدر تاكلهم sur place. Du coup هذا هو la définition ديال traiteur. Après كاين traiteur organisateur de réception. Le traiteur organisateur de réception, c'est un professionnel ديال les métiers de bouche qui prend en charge de A à Z la réalisation ديال un événement réceptif qui rassemble un certain nombre de personnes. فهمتي؟ Il intervient sur la partie gastronomique. فهمتي؟ C'est un chef d'orchestre qui intervient sur la partie gastronomique parce que كيجمع une multitude ديال les artisans ديال les métiers de bouche. كتقدر تلقى عنده les pâtissiers، تقدر تلقى عنده الناس ديال la cuisine française، ديال la cuisine asiatique، يعني تلقى عنده des artisans ديال la gastronomie qui les orchestre، وتتلقى عنده la partie aussi organisation de réception avec tout ce qui va avec, chaises, table, art de la table, service et compagnie. Très bien. واحد le point اللي هو aussi ديال le personnel، parce que هاد قلتي chef d'orchestre، ça veut dire que عنده des gens اللي خدامين معاه. كيفاش كيجي هاد le choix ديال le personnel اللي خدامين؟ Parce que شحال من مره كتحضر شي عرس كيبان لك واحد طويل، واحد قصير، واحد ضارب كرافات، الاخر ضارب بابيون، الاخر لابس قميجه، فهمتي؟ يعني كيفاش انت كدير وكيفاش كتجيري le personnel en général؟ يعني كيفاش le choix، كيفاش كتجيريه نتايا زعما ال personnel ديال ال traiteur؟ اش غادي نقول لك اخويا شعيب، بالنسبه لنا حنايا en tant que maison ديال الزمراني traiteur، déjà c'est une maison، فهمتيني؟ يعني le personnel اللي عندنا، c'est اش نقدر نقول لك، خوتنا ولا الناس اللي كبروا معنا و développé، يعني هذا le choix ديالهم كان minutieux à travers des années، à travers 30 ans قدرنا اننا نديرو نديفلوبيو un système ديال ال personnel اللي هو خدام معنا، انه كيكون à l'image ديالنا ولا à l'image ديال le service اللي كنعطيو. يعني حنايا personnel، ما نقدر نقول لك مثلا سرباي ما كنسميوش سرباي، كنسميوه ولد الدار، فهمتيني؟ وكنمشيو ابعد من ذلك، انه الدراري اللي هما ولاد الدار، que ce soit في الكوزينه، que ce soit في ال service، que ce soit في la logistique، الشيافر، اي حاجه، c'est هما اللي عندهم la responsabilité انهم يجيبوا لينا ناس اخرين اللي معاهم. وتتلقى واحد القضيه اللي هي عندنا زوينه، فهمتي؟ كتلقى مثلا واحد خمسه من la famille ديالو خدامين معانا. تبارك الله. فهمتيني؟ يعني بحال تقول حنايا on est une grande famille. وواحد القضيه اخرى في هذا le sens اللي بغيت نقولها لك، حنايا كنعاودوا بزاف كنقولوا le client c'est un roi، فهمتي؟ بالنسبه لنا حنايا، de la même manière que le client est un roi، notre collaborateur ولا ولد الدار ديالنا راه حتى هو c'est un roi، فهمتيني؟ برافو. يعني خص حتى هو يكون عنده نفس الحقوق، نفس سميتو اللي عند le client. برافو عليك. Bien sûr dans le respect. Très bien, impeccable. Alors, شوف، دابا عندنا عرايسات اللي كيتفرجوا فينا et tout ça وبغاو يعرفوا كيفاش يديروا le choix ديال un bon traiteur. يعني شنو هما انت في نظرك هاد les critères باش ان نختاروا واحد traiteur اللي مزيان؟ اخويا شعيب، دابا pour باش ان عروسه تجي وتقدر تختار le traiteur اللي هو مناسبها، d'abord elle doit خصها تعرف بعدا شنو هو le budget ديالها، فهمتيني؟ Oui. من بعد، en fonction du budget ديالها، تشوف les références اللي كاينين في le marché ولا اللي كاينين في المدينة ديالها، فهمتيني؟ Le bouche à oreille, c'est très important dans la mesure où انها تلقى، ماشي تمشي عند شي ما نقولش شي un autre prestataire اللي يقدر هو يكون مخاصم مع هذاك le traiteur ويقول لها لا راه خايب. لا، تشوف ناس اللي qui ont vécu ديك l'expérience ديال هذاك le traiteur. هذه première des choses. La deuxième des choses، خصها تكون prête انها، فهمتي، تخلص une table de dégustation، فهمتيني؟ Une table de dégustation تجي تخلصها، دير une table، مثلا عندها عرس، تخلص une table de dégustation، تشوف تذوق الماكلة ديال داك le traiteur و c'est en fonction de ça que كتعرف. دابا نتوما جبتوا لنا واحد الحل اللي هو جديد واللي هو كاين في كاع les domaines pratiquement. ولا عندنا دابا هي mariage.io، c'est une plateforme اللي كتقدر مثلا تدخل تتشوف ال référencement اللي كنهضروا عليه sur le digital، تتعرف تشوف داك le traiteur شحال مكلاسي، تتشوف les feedbacks اللي عنده، تتشوف سميتو. هادشي راه كاين في، تقدر تلقاه في فيسبوك، تقدر تلقاه في les réseaux sociaux، mais الا لقيتو في une application dédiée لهادشي، parce que دابا راه كنعرف انا بزاف ديال les jeunes mariés كيعانيو تيعانيو مع les groupes. تقدر تلقى في des groupes des lobbies اللي تيجي تيقول لك سير حارب فلان ولا سير حارب فلان. هادشي راه تنعيشوه وتنعرفوه في المغرب، فهمتي؟ الا جات une plateforme digitale اللي تقدر تمكن وتكون نزيهة وتكون سميتو، مرحبا بها، فهمتي؟ العروسة راه غادي تقدر à travers هاد la plateforme انها تدير le choix ديالها. Mais كي تنقول انا ديما، خص ضروري la première expérience. ما نجيش انا عند un traiteur، عندي مثلا 30 طبله ولا 40 طبله في العرس ديالي، ون confier ليه داك le nombre de personnes وانا ما عرفتوش وما عنديش les références ديالو وما عرفتش، في الاخر نقدر نتصدم. اللهم ندير un essai في الدار عندي، واخا ن créer un événement، طبله ولا شي حاجه، ونشوف كيفاش تعامل معايا فيها du processus من A à Z، عاد نقول ليه زيد هاك دابا. فهمت. اسميتو. Très bien. شوف، انا بغيت انه نوضو باش نشوف un peu la salle، parce que ما شاء الله داك الشيء incroyable، زوين بزاف. و au même temps حنا كنتمشاو، غادي تقول لنا un peu les tendances ديال la bouffe، وانت كتهضر معنا وتشرح لنا un peu les tendances ديال la bouffe و les conseils aussi اللي تقدر تعطيهم انت كاخ، ولا قبل ما انك تكون زعما prestataire ولا في le secteur، اللي تقدر تعطيهم les mariés. Donc خليكم معنا، غنوضوا دابا ان شاء الله باش انه نديروا واحد le tour ديال la salle، و même temps سي الغالي راه مازال معنا باش يعطينا des conseils. سي الغالي معنا دابا باش تورينا un peu la salle. خليوك لك la parole، ورينا اخويا، تبارك الله، هادشي ما شاء الله عليكم. مرحبا. Alors خويا، بالنسبة la salle ديالنا راه se compose d'un hall، هو اللي كنا كنصوروا فيه. عندنا واحد la chambre ديال les mariés و les sanitaires هنايا. من بعد كتدخل l'espace ديال la réception. زيد اخويا، مرحبا. C'est une salle اللي كتقدر تهز حتى 600 personnes une fois حيدنا دوك les séparations اللي كاينين، mais elle est modulable، تنقدروا نخدموا على le nombre de personnes اللي جا، فهمتي؟ كان adapter وها selon le besoin ديال les clients. C'est une salle équipée كاع les nouvelles tendances en termes ديال l'éclairage, en termes ديال les estrades ديال la mariée، ديال l'orchestre، باش تعرفوا باللي اننا تقريبا راه chaque 3 mois كتكون une tendance جديده، كتكون une estrade جديده، كيكون، فهمتي، تدخل la salle تلقى une autre vibe، فهمتي؟ تقدر تدخل تلقى la moquette تبدل، تقدر تلقى les chaises، les tables، يعني داكشي c'est ماشي parce que dans des salles، بزاف ديال les salles، le problème اللي كنا كنلقاو هو ان العرايسات كيجيو كيقول لك انا ما بغيتش نفس التصويره اللي عند العروسة اللي دازت، فهمتي؟ Du coup voilà، حنايا داكشي علاش on a عندنا une équipe de déco ديالنا، un atelier directement اللور ديال la salle، و chaque 3 mois الحمد لله كنديروا des décorations جداد و des concepts اللي هما جداد. Très bien. سي غالي، بغيت نسولك على les tendances في la bouffe اللي عندكم، يعني en général شنو هما les tendances اللي كيكونوا زعما؟ Cette partie gastronomie, à part la partie déco, شنو هما الحوايج اللي tendance دابا اللي العريسات يقدروا ياخذوهم؟ اخويا، بالنسبة les tendances، راه كاين les tendances. دابا الناس ولاو كيبغيو بزاف يخدموا ب les produits nobles. عرفتي دابا هادشي ديال les réseaux sociaux، هادشي ديال سميتو، الناس ولاو تيبغيو des produits nobles في les plats ديالهم، que ça soit في les entrées، que ça soit في سميتو، يعني تيبغي لك langouste، تيبغي لك Saint-Jacques، تيبغي des produits qui sont nobles، des plats raffinés, gastronomiques, un peu à l'image des grands chefs internationaux. Mais حنايا, en tant que Zemrani traiteur, on essaie أننا de promouvoir l'art gastronomique marocain. Du coup, حنايا ملي كيجي عندنا le client، راه on sait faire les plats internationaux, on sait faire, donc c'est عندنا في les bases de données ديالنا، mais on essaie de pousser vers les plats marocains باش يبقاو ديما هما le cheval de guerre اللي كاين وكيزيدنا للقدام، فهمتيني؟ باش حتى حنايا غدا ولا بعد غدا نقدروا نكسبورتيو هاد l'art de vivre à la marocaine. دابا تمشي مثلا لشي بلاد، la Chine ولا les pays du Golfe، تتلقاهم obnubilés باش l'art de vivre à la française، فهمتيني؟ تتلقى des maisons françaises اللي كاينين في العالم كامل اكسبورتين. ما كرهناش حتى حنايا يكونوا عندنا des maisons marocaines اللي يكونوا في العالم كامل. كاينه دابا la locomotive جارها رحال traiteur. ما كرهناش يكونوا d'autres traiteurs حتى هما اللي يكونوا بارزين في l'international وتيخدموا على l'international وعندهم des boutiques ديالهم، pourquoi pas des ateliers ديالهم، وهادشي اللي كاين. Alors كيف ما تتشوف دابا السي شعيب، هذه هي la chambre ديال les mariées، فين كيقدروا يبدلوا، فين كتقدر تلبس les différentes tenues اللي عندها، تقدر دير الميك اب ديالها وتخرج تبروفيتي من العرس ديالها. Très bien. عندي un petit point اللي بغيت، الله يحفظك السي الغالي، شنو ال conseil اللي تقدر تعطي les couples زعما اللي غيتزوجوا prochainement؟ اخويا، غادي نساليو بهذاك الشيء اللي كنقول لهم انا في الاول. غير تدخل عندي شي عروسه ولا عريس ولا des nouveaux clients، اش كنقولوا لهم؟ كنقول لهم اول حاجه، العرس c'est une dépense inutile. الا جيتي avec l'intention انك دير العرس باش تفتخر على هذا ولا باش تقلي السم لهذا ولا باش تبان قدام هذا ولا باش دير هذا، donc الا جيتي بهذه القضيه، راه العرس c'est une dépense inutile. غادي تخسر فلوسك وغادي دوز شهر مورا العرس غادي يبقى فيك الحال. Mais العرس يقدر يكون عنده un sens الا جيتي بالنية ديال انك تفرح مع احبابك، تفرح مع الناس اللي عزاز عليك، تجمع صحابك، parce que c'est un événement اللي يقدر يراسومبلي لك صحابك ديال الحياه، فهمتي؟ بنادم اللي قرا معاك في الصغر، بنادم اللي سميتو. Donc voilà، يقدر يكون un événement تقدر تفرح فيه، ويقدر يكون un événement اللي تقدر تفرح فيه الناس، parce que كدير في بالك انه عرس راه ماشي traiteur ولا نقافه ولا سميتو، les patrons اللي كيستافدوا. عندنا بزاف ديال الحرفيين مغاربة وسميتو اللي كيتنفعوا من هادشي ديال العراسات، que ce soit في les tenues traditionnelles كيقدروا انهم يعيشوا بهم، que ce soit في la poterie وسميتو كيقدروا حتى هي يعيشوا بها. Donc voilà، هادشي اللي كاين ومرحبا بكم.